السلام عليكم، MC Boss، yeah، going on form MC Boss، بوسكي برود. Going on from the media. I love and I love Algeria. I will never ever change my princess. I am Muslim man till the apocalypse. Who are you? Algeria my place. راني متأكد 100% باللي كاينة في بلادي شبيبة قوية. من لهنا نرسل أرواح تحية، كل واحد نحى من عقله جهوية. كبرنا على المبدأ بين الأخوة ما كاش العداوة، نتلاو في ضيافنا بظرافة وحفاوة. بلا ما تشك يعني يكون كسير، حنا عرب مسلمين نيتنا صافية pure، من صفاتنا نديرو الخير بدون مقابل. من بكري نعرفو 1.5 مليون مقاتل، قبل ما تقرب اللي تفطن فيق. شعبنا قوي عنده تاريخ عريق، اللي يخرب فينا باصة تقصي فرنسا. في العالم احنا حالة خاصة، خلاصة هذه قربيها في الراس. الجزائري وين يروح يخلي les traces. MC Boss toujours قدام، ما عرفوش ترى marche arrière. Malgré حياة هادي صعيبة surtout في الترتر، malgré الشين و la misère راهي سكنت في les jeunes. Malgré نعرفو la victoire ما نسمعوش الاستسلام، malgré اسلام راه يقول لازم جات الحياة jamais t'abandonner. Passé passé راهو فات موسطا مرتايتي la même histoire مع الباك وتار نيوز نحكو كاع.